السلام عليكم. اليوم نقدم موديل كولتور دانتربرونيا. Classification des entreprises أي التصنيف الشركات. Il existe plusieurs façons classifier en entreprises parmi. هناك العديد من الطرق لتصنيف العمليات التجارية، من بينها Classification selon la nature économique هو التصنيف حسب الطبيعة الاقتصادية. Classification selon la taille التصنيف حسب الحجم. كلاسيفيكاسيون جوريديك هو التصنيف القانوني. هذه كنكلاسيو فيها الشركه، كنقولوا واش هي عباره عن طبيعه اقتصاديه ولا كنكبروها على حسب، كنكلاسيوها على حسب لا طاي، واش كبيره في الحجم ولا صغيره، على حسب ليفيكتيف اللي كتدخل الشركه. كلاسيفيكاسيون جوريديك ولا كنصنفوها تصنيفا قانونيا، كنقولوا هذه شركه قانونية. كلاسيفيكاسيون سولون لا ناتور ايكونوميك التصنيف حسب الطبيعة الاقتصادية، وهي هاد الكلاسيفيكاسيون ولا التصنيف حسب الطبيعة الاقتصادية كنديرو ليهم ثلاثة شروط أو الطرق باش نكلاسيفيو الطبيعة الاقتصادية. خصنا نصنفوها أو تاني ثلاثة طرق. إما كلاسيفيكاسيون باغ سيكتور هو التصنيف حسب القطاع، ولا كلاسيفيكاسيون تيب اوبيراسيون اكومبلي تصنيف حسب نوعية العمل المنجزة، ولا كلاسيفيكاسيون سولون لا برونش داكتيفيتي هي التصنيف حسب فرع النشاط. كلاسيفيكاسيون باغ سيكتور او ديستينغ التصنيف حسب القطاع نميزه لو سيكتور بريمير qui regroupe toutes les entreprises utilisant le titre le. القطاع الأولي هو الذي يشمل جميع الشركات التي تستخدم في المقام الأول عامل طبيعي. Le facteur naturel englobe l'agriculture, les vagues, les pêches, etc. ويشمل الزراعة والماشية وصيد الأسماك وغيرها. Le secteur secondaire elle réunit toutes les entreprises ayant comme activité là. القطاع الثانوي الذي يجمع جميع الشركات التي لديهم نشاط مماثل، تجهيز المواد الخام إلى منتجات تامة الصنع، وبالتالي يشمل جميع الصناعات. إذن السيكتور الأول هو كيشمل الزراعة اللي كيدخلوا، كنقولوا الشركة كتدخل في السيكتور بريمير، بمعنى ان الشركات هي اللي كتخدم بالزراعه الماشيه والصيد الاسماك وغيرها من اللي كيشبهوا لهذا القطاع. القطاع الثاني او سيكوندير هو الذي تشمل الصناعات منتجات تامة الصنع، جميع الصناعات هي اللي كتدخل الشركه. او ثاني كنقولوا لي سيكتور tertiaire qui rassemble toutes les entreprises présentatrices des services، بمعنى أن القطاع الثالث كتدخل جميع الشركات اللي كيستعملوا لي سيرفيس، مثل التوزيع والنقل والتربية والائتمان والفندق، أي حاجة اللي كيخدموا فيها السيرفيس. إذا عندنا ثلاثة كلاسيفيكاسيون باغ سيكتور هما لو سيكتور بريمير، سيكوندير اي تيرسيير، بمعنى القطاع الأولي الثانوي والثالث. الأولي كيشمل كنا الزراعات والماشية، الثانوي كيشمل شنو؟ كيشمل الصناعات، القطاع الثالث كيشمل التوزيع والنقل والتربية، أي حاجة علاقة لها بالخدمات. La classification selon le type des opérations accomplies
التصنيف حسب النوع العمليات المنفذة. Les opérations effectuées dans les entreprises peuvent être classées de 5 catégories. يمكن تصنيف المعاملات في الشركة إلى 5 فئات، وهما العمليات الزراعية les opérations agricoles. C'est une opération de laquelle le facteur naturel، وهي العمليات التي تكون فيها العامل الطبيعي هو الغالب. Les entreprises industrielles، بمعنى الشركات الصناعية. Effectuant les opérations de transformation de la maîtrise en produit fini، بمعنى القيام بعملية تحويل مواد منتجة النهائية. كتحول الشركات الصناعية التي كتحول من برودوي من لا ماتيير بروميير إلى برودوي فيني. Les entreprises commerciales elles réalisent les opérations de distribution des biens et assurant fonction grossiste, c'est-à-dire l'achat grande quantité directement chez المؤسسات التجارية التي تحقق عمليات توزيع البضائع والأداء الوظيفة التجارية الجملة، أي شراء بكميات كبيرة مباشرة من الصانع وبيعها بكميات كبيرة للموزع أو شبه تاجر الجملة. والمرحلة الوسط بين التاجر الجملة والتاجر التجزئة، والتاجر التجزئة الذي يبيعون مباشرة للمستهلك. بمعنى المؤسسات التجارية كتجيب لنا لي برودوي، وكاين الوسيط الانترميديار كوميرسيال او الوسيط التجاري، وكاين الوسيط مثلا نعطيو مثال، كنجيبو الحليب من الوزين، كيجيبو الديستريبيتور المحل، والمحل مالي الحوانت، ومالي الحوانت كيبيعو لينا حنا ديريكت. اذا كاينين ثلاثه ديال لي فاكتور، كاينين الشركات الخدمات او les entreprises qui présentation des services. elles font fournissement de type de services. شركات الخدمات تقدم نوعين من الخدمات: خدمات الإنتاج اللي تتباع للشركة أخرى أو شركة الأبحاث ووكالة الإعلان. Les services de production vendus à des autres entreprises, sociétés d'études, agences de publicité.